أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. أحسن نداء وأحسن استماع وأحسن رد على الغنوات. الله أكبر. الله أكبر ولا أكبر سواه. اللهم ارفعنا بالإسلام. اللهم ارفعنا بالإسلام وانفعنا بالإسلام. اللهم ارفع عنا البلاء. اللهم اخرج هذا الوباء من بلادنا. اللهم احفظ احبتنا واولادنا وامهاتنا وابائنا. اللهم احفظ جميع المسلمين. اللهم احفظ المسلمين قاطبة يا رب. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. أحسن نداء وأحسن استماع وأحسن رد على الغنوات. الله أكبر. الله أكبر ولا أكبر سواه. اللهم ارفعنا بالإسلام. اللهم ارفعنا بالإسلام وانفعنا بالإسلام. اللهم ارفع عنا البلاء. اللهم اخرج هذا الوباء من بلادنا. اللهم احفظ احبتنا واولادنا وامهاتنا وابائنا. اللهم احفظ جميع المسلمين. اللهم احفظ المسلمين قاطبة يا رب.